سوريا، تحديدا صدنايا، جربتنا هناك اليوم. تعال احكي لكم القصة. في بنت اسمها ريم كانت تدرس في جامعة دمشق، تخصصها أدب إنجليزي. كانت إنسانة بسيطة، ما لها في السياسة ولا في المشاكل. بس في يوم من الأيام أخذوا أخوها من بيته، ومن وقتها اختفى. ريم بدأت تسأل وتدور وتروح للمراكز الأمنية تسأل عن أخوها. هالشي خلى الأمن يشوفونها مشبوهة، ويوم من الأيام اعتقلوها هي بعد. دخلت ريم سجن صدنايا، المكان يلي حتى الرجال ما يتحملونه، فكيف ببنت ضعيفة لا ظهر ولا صوت. كانت في زنزانة جماعية، كل البنات فيها صغار بالعمر. من أنواع التعذيب اللي كانوا يستخدمونها التعليق، الصدمات الكهربائية، الطرش، وحتى اغتصاب جماعي. وكانوا يستخدمون هالطرق كوسيلة لإجبارهم يعترفون بأي شيء. تقول ريم في شهادتها: أسوأ شعور مو الألم ولا الضرب، أسوأ شيء إنك تصرخين ولا أحد يسمعك. كنت أقول لنفسي حتى لو مت على الأقل لا أنسى نفسي. بعد سنتين طلعت ريم بصفقة تبادل، كانت تمشي وهي تناظر وراها، تبكي على البنات اللي لسه باقيين هناك.